يا ميدو، حلمت لك امبارح حته حلم يا رب يجعله من حظك ومن نصيبك. خير يا ناه؟ خير اللهم اجعله خير. حلمت ان انت قاعد في مكان واسع وفي ناس كتير، وفي اخر المكان ده بنت واقفه زي القمر لابسه ابيض في ابيض وعماله تبص لك يا شيخ، وانت مش واخد بالك منها خالص. ها. وكل شويه تقرب لك حبه وتبص لك حديد، وانت برضو مش واخد بالك منها خالص. لا ماليش حق. وبعدين وعلى غفله ها. قربت لك قوي ها. ومدت ايديها ومسكت ايدك، وهوب راحت شده من ايدك البرشام اللي كنت بتغش منه وطردتك بره اللجنه ولغيت لك الامتحان بره.